الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد عباد الله اعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أشهد الله تعالى من البدع آمين. قال الله تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد اقرأ من قل هل أنبئكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. صدق الله العظيم. بارك الله أبي أنا بكونتيني لا في مملا اليهود الوسومة اليهود ني النصارى لو نيزيرة سورة البقرة لا يا بلاس بالة تانو يمكن يا بلاس باتا يا آل إمران فنانويا وباتر أفولا لكوسكي نيوانجاو نورميتي ولا غاتولا يا بلاس بازوتو أفهمت كلمة مطور اللاتي إلى كوتو بو نبي نفسه أعطيته لمن دابا أكو أهل الكتاب يستحقون شر عذاب يوم القيامة. أكو ثم قال منكو قل محمد أفو هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة يا لنسي خبارو با من نجاو بنتي إبالو وسط لمما من نجاوتي إن الله على بطلا من لعنه الله على مؤمن جاكا ولا كو مبيغتا ولا نين يلقو غاكان ولا نين دويارو غاكان أتل المؤمن لونت. هل أخبركم يالا إنسان خبار بشر زازائن إن الله يوم القيامة ولا كوكو مسوبة سرالي لا على بمغسر على منا منوغا أكي ni mohol wadanta ila jelebe ni be tala salilla ila koreano kima koreano membe mo kafatia kuti iko ni be mo surula ito ko mo be fo ngafalia ito fo e ala ko kini ini shetano be la barakili ase shetano varana wono me ase kansilo wolo la bo shetano la talibo le miti ni ari karamelle wala fala أكوكو يوم القيامة على الجبل سني مما تظنونه بنا ألب من ميران تلا كوتو ألو بمن سطلا القيامة ولا غجو فنتي ألب من ميران تلا كوتو وهم أنتم الذين هم متصفون بهذه الصفات المفسرة بقوله أتلوا بما كترين ما كتلا alqa nimmenu lay jogomba ala man ko wala man ko man mo wala moti la allah mbari walu halaku anin kullagwa man tamina ko ala gin ijamfa ala nemola ni amela allah abadahu min rahmatihi ala amasubu ala nemola wa ghadiba alayhi أدمن تابا غضبا دمنا لا يرضى بعده أبدا أما
dibino men kola abada وجعل منهم القردة والخنازير أغا سلول لبويتو أني خسير كما تقدم بيانه في سورة البقرة أكو القردة والخنازير ولا كونا تلي بقرة كونو وكما سيأتي إيذاؤه في سورة الأعراف سورة الأعراف تنا إكوتاما سلسي أطال الله بقاءه أبي أنت درين كندا أمتاجي أتاتا كندا غورنما مغول باي على به بل مغول أتجارو لك إكوا ينكو إتلال غرانا كران غنيها كمان آيو ينكي كرا ولو كراني أكو متامي جماعة دينتا الغرانا حافي يولم présentation ke yulula أكوها قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة إلا الله من لعنه الله وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت قال له أبيله كنت بين جنبتكم أكنت فنان تالي أكو بتكم اليهود يلا اليهود لا ولا نيتا تبيسي لا نافي عليك إتا أتاري جي يجيبوا أكلا لغوارمان تو أني مسلم من غاية بيتي كأكنا أيوين أنا سبوي نكراندي كو مندي على اليهود ليه أو كو من مندي يمول كراندا بالله تعالى على بريزانتاسيون أول كران أنا مبارك الله على كوتا كما تقدم بيانه في سورة البقرة يقول على بقرة جامعا وكما سيأتي في سورة الإله في سورة الأعراف دونك إلى ما يلمكو قسين سلوكي أفتا إن لا سبورته وقد روى سفيان الثوري لا ينفلا عن ابن مسعود مخالكو سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم ومكو جمع بالتنين كلا توفتا أبو صلى الله عليه وسلم أكون رغم أنف امرئ ذكرت إنه ولم يصلي علي أكون مغني وترمتا تربتا بانكوتو ولجوت مغني دغياتا توفتا من العلامة صلى الله عليه وسلم صلوات الله عليك يا حبيبي يا رسول الله أكوكو قال ابن مسعود سئل رسول الله عن القردة والخنازير أهي مما مسخ الله ركيلا مينك سلوني قسما أكو أفهم منبا ولود ألغى مؤمن يلما ولود مولتبا قال سكيلاكو صلى الله عليه وسلم أكو إن الله أكو ألا لا يهلك قوما أمام قول هلكي أو لم يمسك قوما أمام قول ما يلما خسيتي فيجعل لهم نسلا أو نسل كونتينيو ميك إما سخطا من ما سخطا ولغي فاتل المتامة أنا قال لكم وقتوجه c'est-à-dire نينتم ما فلنكو سلو من جنبيانته أني كو سلو كو مغولو لترانسفير تحقات نظرية التطور أو بوزيتبا أني أدو تابا كلمة تتونياتي داروين أكو إن الإنسان تطور من الدابة إلى القرد ومن القرد إلى الإنسان قال ما ديو فروتا تموني لما بوغوتو أبريو كتا سلو فلان تقول بتاع كذا على ما ديت فني على موت نيغات فلان يعطي دار يسوع أني سلو منوا منو فم والله أني سلو منوا أتلا بين بابو تسلو وقد روى نيغا بقول سايغاجا يعطي دار يسوع منوا وقد روى مسلم والغايم في الله وقوله تعالى أنا لا فوق وعبد التاغوت أما فهو عبد التاغوت وعبد التاغوت لا فهو عبد التاغوت جو بطلان جلم بطلان فنفك
na manke alati na irabatu tawut kullu ma ubida ghayri Allah ta'ala ala doron ne tawut tan ni duniya ko akata moti akata nabi mutan kata fuit ni irabat tawut wala wa abada tawut ala bi tambili do yalla ibn abbas ko habi ko mo man do ya aya kono ayo si ya ala ko man la'anahu Allah wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir wa abada at-taghut en bari do ya daga dul hala dan la'anahu man la'anahu Allah dawla ala men jafala nemola hayke suluti hayke khoseti khane ke fana jalam batulay no ga bisin fonu doya fenna fembe mu ala kilim batoti wala ga ala diminta ay mesiki nyonda la il ko voilà ay o ja'ala minhum khidama ta'khud ala tala julula jongoli ikul jala wala jongoli khidam ta'khud ay khuddamuhu wa abiduhu men be baralayen ibi batula e baralayen di ime juuto fi ata yido tege ube kuru ira lese ira la kinya ni mala wala mo khuddamuti ibe wallayen o badu ni kula do sila ira fe men tobe to ngana o bana batu sila ha bare filo danga ni ta filo danga ni filo danga ni Umar bin Khattab wol ako fili man tamminna kuma go tamarita kagame wakila alati kurali imam banandu aladu wal ma'na amana annakum ahlal kitab katilu ahlal kitab munna kuja annakum ahlal kitab la tafatati jan anu annakum اسم لم أوتي جميعكم اسم فتح الموت نابي أنياما من كنغنا مرفوع لأن اسم إن ترفع اسم إن وترفع خبرا برجان أكوكو أنكم كم اسم إن منصوب ثم نسب أهل الكتاب ليش لماذا لأنه منادى إذا أضيف نصب ولا أجل تقولكم والمعنى أنكم يا أهل الكتاب إذا منادى محذوف منه أداة النداء حرف النداء بحذف النجم هنا كوكو أنكم أهل الكتاب أهل الكتاب من إما كيلو كالا يعني كيلو كالا أهل الكتاب يا أهل الكتاب نيجا منادى حذف ميتلا ميرا ما كيلو رما أهل الكتاب ولكن ما تلول ما أهل الكتاب الأنكار هلا من لا يأتي يسألون كلهم أهل الكتاب التائنين في ديننا أتل من دينه تهملا كان دينه أكيد كما يلا أنين أكيد مكوفنت والذي هو توحيد الله ومكة على كلمة وإفراده لو على كلمة بتوتي وإفراده بالعبادة قال كلمة بتوت توحيد إفراد بالعبادة بكي دون ما سواه فنان على توبيتي بتو مبا ترالو مبا إيماني مبا كنت في لكي ستوبا إلى رجعتما إلى دين ستوبا فن أبيتو على لكم voilà كنت لمن بوكلا كيف يذكر منكم هذا أتنسلن تلو يا نادي وأنتم وتسلن أتلو قد وجد منكم جميع ما ذكر من بيجنا مدانتر من لعنه الله وجعل منهم الخيرة والخنازير وعبد الطاغوت وبيبالتو دلاتلو جونجا مكلا جيل مكوفنت أتلو كان كجيل مكوفنت جيل مكوفنت
ولهذا قال أولئك ومن بالو مجلة من بالو دغيانك شر مكانا ولول كتا مولتي من بي opposé placé kurumoto wolo joti telul place ta dula kurumoto menu ka kanga doya menu ka kan ha ke mo majigri wal menu ka kan ila ke sabu direct ay mimma tazunnu nabila albe menu miralan tiluma atelu naraka ni wasul sabala wa adalla عن سواء سبيل أدلوا الفرم بالفلل أو سلاجي بيركا وهذا من باب استعمال أفعال التفضيل فيما ليس فيه طرف الآخر مشاركة جان نيغاميكو أولئك شر مكانا وأضل عن سبيل سواء السبيل نيغا أفعال التفضيل ذاتي ibe fisabantia filo natla fomo ngataji ibani men comparison agaga pour mo flulu tema bari ala la kusania kumola ali arab kan la kenyala anata comparison ti ami compare mo ma ari abe soso idanka ibol joti ko هذا من باب استعمال أفعال التفضيل فيما ليس فيه فيما ليس في الطرف الآخر مشاركة. c'est-à-dire محمد أجمل من علي محمد وعلي مشاركين. فنجان comparaison لك أمامه إني comparaison وبيمنا ناقي إني مسلم compare إني أننو وبيس بالرين ديما هم أهون من ذلك إذا دو إكفانتي أتاوما ها من مسلمون كومباري كو مسلمون كفسيت البقى كومبرا voilà كقوله تعالى أصحاب الجنة يومئذ إكو على غافو نعمل كو الجنة ديغلو ولمو خير مستقرا كو لولبي سبت دينزا نيماتو akoto munti kasiya jahannama digal ala man nawti okay wa ahsanu maqila qulul fanan dula ma kutu fu nyaagati kani afo ni billa to bi dula wuti kani ni billa to bi dula bi ni bi wala ahsanu qila wa ahsanu maqila voilà wa ayo men bala minari أكمل من عادات المنافقين منافق لا دو إظهار الإيمان وإبطال الكفر من سورة البقرة لنا يمم بابنا ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم مؤمنين هذا إظهار الإيمان وإبطال الكفر قال ما نأيتا مغلا فكافريا نقول كلهم على نقوم كواتل كيد على صفا فلوبا منافقو بمال تمي برسالو سبحان الله ما فيكو فرسالو لو كيلو ما فيكو أكيلو ما فيكو بري يبو بيتا ولي منيا فغانيا سلام ani gouvernement islamique même bidje ala ko yaka kisima o be ga ke suba ko ifolo be wula ta ga kibla folo sa parasalo ki me foi ko pem foto jaka be isabika o be islani sa alla mais ala inna allaha alimu bi dhati suduri atana ga no sonno ko ari mo tani wuro fukila kila ri mo tani wuro fo tagadum ala saibo bulu saibo même wala amini sirit bulu saibo akoya ko ni mo nanolo irafike kuna fawlo be tudlan janna
khani ay fa to ni besalla mo wala ni basali fana ala kila ma ko mo ye a bo men bara yo fana ma ko mo ye bon ako mo wol silen yeah shukran wa qawluhu wal mu'alla ma ko do fona sila wa idha ja'ukum قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون صدق الله العظيم القرآن أسلوب ذكي يا صح أقول وإذا جاءوكم نينا تلك قالوا آمنا إذا كنتم وليات وقد دخلوا بالكفر إذن ديت محمد كان إنين كافريا ها وهم قد خرجوا به القرآن قال ميلا فنا إبدا قرآن دينو ناس فليه إبدا كوبينيا كرايه إمام كافريا وإمام بمو إلي من أمام أعرفهم إنين كافريا لدون تفلو خنا دينو نيا إنايه دينو نيا كرايه هابي فيسيبا يبوتو فنا إنين كافريا ماما منا تسي على مي سيلكتي على مي كنا ديت على مون سيلكت لا على مون كنا ديت بالله الله إلى سلام يا مك إلى بارني ماكي ني على مي سيلكتي أنا كنا ديت هذا كوكو يلي وتنا بتاعي بارني ما يلوك أبدا أبي القرآن لو تخيس الله أقاتنا على مون سيلكت لا ني على مون سيلكت لا أبي زكاة زيرو على مون بيكس لا ولا قاتنا مو كنا تامغيا مو كنا إلا تجعلنا فني نبي فتيتو ikana ire tegala sidan alanya sika alama sika tuwobe alexa tuwobe la sika na mo be isa me menete ndebe dunar ya nale ndebe kisale la ilaha illallah habi mani o nambaro de ndebe kisale antilu ndir bon so ay ma kum bi wala de dunar ya nale la ilaha illallah kado isalla ko ko be sallamuna ita ka samma ita baro ka sabu be be aljanna muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko ba di salim no lano igara mo to ni ko ka samma mu dine di bo ko de mo be na kiti wala ba ya no ka ko bar muti wala ala mun kisaw mo bari ngolu Allah kila sallallahu alaihi wasallam afanni mel banna khadra fannin barin afannin dur fara ul bala minin li ana tagane ci go dafa ari be konto agum bandi ka fa la ilaha illa allah amma muhammad rasulullah fo asina wo todo asaje ka dingala bu asabunya bu ka fa la ilaha illa allah أضمن لك الجنة الجنة garantie أغنى لولي فني أبارين الله سا هذا يا إله سا هم الله سا هلون كاجي تونيا لفلا أكو كابي سيلندي كو إغافا كوما كو سايان يا سيلانو كو الغابلا توبلا نانسي بك من صنما أكو أموت على ما مات عليه آبائي كم فعل فنتو مبابا الفاتح بنتو وجدنا عليه أباءنا الغالم أصالوا لما كوكو مسكين نمبالهم كيف تتونياجي أغمو من دفندي ها كيسي على أجابو البيبا أبطالهم كتو نيابو بولا أكوكو الله كم نار كما فو أني بوتا كيلا كستا كنت في الدالة هل على غادرك أقول إنك لا تهدي من أحببت إن الله يهدي من يريد أو يشاء يهدي من يشاء إنت من مكاننا من هدية ألا سمو مكاننا من هدية أقرأ بيلا اليهود فنا كبيرة في الدنيا دام من منصر أتنا سكيلا خدمة صلى الله عليه وسلم اليهود ولا فعلا كلا هم كانوا كندا أتى اليهود أبا باترا إلى فنسيلية أتى هذا دون اليهود ولا بولا
atadi ni talal largato kisi aba bismillah ja kila kisi ni ko natula adina sa ko maji mota ako qul la ilaha illa allah muhammad rasulullah bismillah isabay la mafele arababa mafele ako ababa ko ajib abul qasim ako kila ka akara la buta dini go la ilaha illallah muhammad rasulullah ne buta ndar janna munga mo wakasi ita rifan soto ini kila mo soto fuila ala kita kanda amu baba kanda akbar wallahi ga kan ala tantu ayu karama aku wa idha ja'ukum قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون أكو وقد دخلوا أي إنك يا محمد إدونتا إتكان بالكفر إبدنا تومي كافري هذا أي أكو مستحبين الكفر في قلوبهم إسون نبيما كافري أبي من كيرا تقولنا إدونتا لكو أنا دا كتبو إسون نبيما كافري أبي ثم خرجوا إلى تنابو وهو كامل فيها هابي كافري أبي إسون نبيما كنو لم ينتفعوا بما قد سمعوا منك إمام منافس تفويلا إغامت من إنت محمد من العلم لندو لا ورجوتي يدينو من ياسفايا ولا نجعت فيهم المواعظ ولا الزواجر إذا كوانديكو منو أني مثلا ديكو من كيين وكيل من نفع ولهذا قال هلاكو وهم قد خرجوا به أي فخصهم به دون غيرهم من ناراتهم أترزفوا وقد خرجوا به وهم قد خرجوا به ولجوتي إنهم وقتلوا فرنتم محمد كتو بل يتلون دافعوا على قوكم بيتلفعوا الماء يتلوا الماء يتلوا الماء يغمن ترجي يتلوا الماء أوكي فغصهم به دون غيرهم وقوله تعالى والله ألا أعلم بما أتنا الغالون ديك فما كانوا يكتمون يبين غندي هل هذا كيلومتر أنا لا سايبولو والمالو أنا بمنما ما أنا غالو ولا غالبا هو الله ألا بما كانوا أعلم بما كانوا يكتمون يبين قلنا تلغالو أي والله عالم بسرائرهم إلى قلوكولو على الهولو وما تنطوي عليه ضمائرهم يعني بكونوتو إلى ميريا ممبي أوتو وإن أظهروا لخلقه خلاف ذلك هل ني يوتنو يتا أنا نجمل لا برومن علما وتزينوا بما يغفروا لكينيا ليس فيه من تيتو فإن الله ألا فإن الله ألا سبحانه وتعالى مسكلك عالم الغيب لماذا قال عالم الغيب فإن الله ألا عالم الغيب والشهادة نو هذا خطأ هذا خطأ ليش؟ لأمرنا غير لك جاء أقول إن الله عالم الغيب يا عالم الغيب ومنا بعد إن إنما جملة خبرية لموسيقى
insha'u kula voilà donc fa inna Allah ala alimul ghaibi ata non fa inna Allah ngol la ko nya kirim bulda non nyabi ngaji je ko to janno ou bien voilà ko fa inna Allah ala alimul ghaibi abata aga alima ke khabar lati ha mais abeno kala muti abeno kala khabar alimul ghaibi ya fa inna Allah ala alimul ghaibi atara mugullo londilati wa shahadat ani sedeya alam bihim minhum atara ilon atambi ifala wa sayazizihim ala dhalika atammal jazaa'i asisara wala sarabela ben si jasi wa qawluhu ala lafu wa tara kathiran minhum wa tara kathiran ismu wa tara kathiran maf'ulun bihi ha wa tara kathiran minhum isya manje ito yusari'una fil ismi ibe inyon na sawala jurubi kulma wal udwani ani nani da tambulla wa aklihim suhta ani la mumuti no suhta mo haram do molati yo akeda kadu politique to akeda pempeni karamola ayubadiruna ila dhalika ibe ipresala waba من تعاتي المآثم جنوب كلا والمهارم أني حرام كلا والاعتداء على الناس أنينك نادي تمو كمهولما وأكلهم أموالهم بالباطل بتاعي هي السحت ربا باطل أكل أموال الناس بالباطل حرام تنبه حرام كودي اسم جامع تنبه بدين نافلولا وبي لا سطو حرام ولا تورسيتي السحت أو السحت أوكي لبئس ما كانوا يعملون أي لبئس العمل كان عملهم مثلا كبار بارو جوياتا من كتي لبارو وبئس اعتداؤهم كلا تقول فرن جوياتا من كتا كلا تقولي جان كلا تقول رونتين خنندي على لا حرام كلما اعتداء لهم على غنادي من لغان تامي أيو من بنارين أبدا لو كرنا وفرن تيتر مونتي النكير على الربانيين والأحبار على تركهم النهي عن المعاصي اقرأ وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون لو أقول لبئس ما كانوا يعملون جان لبئس ما كانوا يصنعون على غفيلة أني ولا غكا العمل والصنع أنت كلينتي نيغا منا عفوا إنه مجا يصنعون أبدا جل كيلو تا مولكم من بوارولا أنا تنا مولتي من غكانجي فتن أباروبا ولمي لكرم مولتي ولمي لباروك كرم ولا بارو منتي كوتوبه مول لبارو منتي غاكي كرم ولا كمنتوبه ولدول يقول ما لبئس ما كانوا يعملون ولا بارو كلا بارو كروتي لبئس ما كانوا يصنعون كرم ولا بارو كتا دداري كروتي بس انا ددارو لو ديتل بولا انا ددارو دو كرم ولا بدو كون يلا ما ولجو كروتو الغام الى فتان دانو بوله كسلم المال بارو ولا غاتلا الصنع والعمل التكليف mo men se japonais se mobile toba khabara mobile kono dunia bele taboti donc ça va le made in
Japan made in China parce que sono le baro moti jam fana karamo lu wono le baro mu tobendoti ni wol mi le baro ke tobendo ke pratique la lu vanante ani ma pratique la donc wona atla abara kullu na lu jaraki fa ane ya kilimo la menu ka kan khani ma toben al ko dul vananga ani ma bara nga vale ngon ko toke wala minba wala mini ala baka sodiwo ala al kitabu safe akumata ibnu ndromba ala ma ke nga kitabu je me nga akumo nga afotoje ani bara nga kumo faranje comment menke akumata mumano alqur'ano ayu labango sifatu men bijani ma ko men bije ndromba mujallal bi bayaki alqur'ano fasaru fahamo be kebe akilebe ilor bulla terminaison ala bandula ala la metu ngana in hono to ako silan mi dal ko di ako yani halla kana yanhahum ar-rabbaniyun ako hali la karamolu arabalil wal hawa karamolu mabena la falas men muit ila karamolu alwul fi ila qatandi anta ati dhalika kukurumolu be ke kola والربانيون البطالة على رمه أقول ربانيون هم العلماء الأمال أرباب الولايات عليهم ولو المكرم وبارا لهمتي من لا يأمر بمغول كان c'est-à-dire il a walelu et bien tout le monde là ni quand on vérifie muta ni on quand même fouiller raquet wal ahbaru هم العلماء فقط والمكرم ودرونتي ولمن كمغتي من بفتوى الكلام أبنكو الأنبياء والمرسلين النبي هو الذي أوحى الله إليه ولم يأمره بالتبليغ ألغى وحي لديك مما حكوني مالي تعالى بلا ماكي مغمى النبي ولا موتي الرسول هو الذي أوحى الله إليه وأرسله إلى الناس أكان الناس كانت رسالة محمد أو قومه كموسى وعيسى وغيره من الأنبياء donc النبي مولو على قولوا كي حكوني ما درو يتيلا ويا النبي كلا مولو سيله النبي كلا مو أقول كي واي لا جيما أبي أريكي ولا أكلا النبي مو بي كلا مو بي النبي ما أنا النبي مو بنت كلا موت أنا تمام أسابي سلام تا النبي ميلنا ناكو من يسير ولي غين كه أتكلم النبي كلا ترمو كلا موت النبي موتي كباكو خل فانذر وثيابك فطهر كذا كلا موت منه كلا سأقول تعرف كلا مولي النبي مو أسود دلالة على بو هم يما مول كيما أنا كذا منجي مول كيما أما كلا لو أما ولا أكو يعني هلا كان هؤلاء الرباني رمضوا الفلا أكو لبئس ما كانوا يصنعون وقال علي بن أبي طلحة عن ابن عباس يعني الربانيون كو بئس ما يصنعون كان ربانيون لولما أنهم بئس ما كانوا يصنعون جان على رهبان لتعباتو بس رهبان ولو لندو لبي بولا mais fatwa me tekeluma donc jela giban tekeluma esi batafam karamo be sin filalti karamo men be karanna mo ma karamu nya dorom wol biye karamo men be karanna mo la dino ko to vilata ri men ka muftilu wol fana biye iftaw be men donc ni tijaro keta iftaw be men wulunu li jela go ga kan katami karamo ko sempulla professeur sempulla ok
وقال علي يعني الربانيين أنه بئس ما كانوا يصنعون كو خجوي إتلم من كلا يعني في تركهم ذلك إلى يامر توكوتي إلى مول يامر كوكوني مالا وتوكوجي حديث بيجي حديث ضعيف الله قال كلا كو غاد من يا على لا حديث سهارين تي بلا سفله ثم لا نيغا الوف كو عذب الله أهل قرية فيها 18,000 كمين نيغا جام 1975 grâce ku naña ben karanala azaba Allah mutanga kabiyutumo azaba Allah ahla qaryatan fiha 18,000 ni mirala tangurala tella garuba din ta tagaran la je gurala ni sadra ni da leta le sate al kam yogol ba santela nze hadisu karanne ko sigilala fa alsa be mi murijele al be kilin sabe kitabu ko al mutu azaba Allah ahla qaryatan fiha 18,000 عمل الأنبياء قالوا يا رسول الله كيف ذلك ما وجدنا الأثر صحيح نيلو سمان ما هو باكلما أبيكو تقولي كان ولا لك سوغولا من ينالا ko azaba Allah ahla qaryatan biha zaman be mun fa da to godi fiha 18,000 عمل الأنبياء قالوا يا رسول الله كيف ذلك قال لم يكونوا يغضبون لله ولا يأمرون بالمعروف ولا ينهون عن المنكر حتى يقولوا هذه يمت منينا لا ko alaga sate kono mo olu halagi mo ulu tanni sagibije kabe halagi ila baro ni annabe mo labaro wakili sai mo ko kida usul kaladi ako qala كانوا لم يكونوا يغضبون لله كي ترى مديمي عليه مديمي عليه يغضب مسلم أبي كونو تالا يهاجم تالا يغضب مسلم أبي بولا نسلوكا يهاجم تالا يغضب مغني أبي دينو سابوتيلا يهاجم تالا مديمي عليه كانوا لا يغضبون لله ولا يأمرون بالمعروف ولا ينهون عن المنكر إمام أبو غير هاجم من يأتي ينغني يأتي ما هو على الذين قبل مغمى ولا كولا وقال علي بن أبي طلحة يا يكياني رب علي فلا علي بن عباس قال ما في القرآن نبي دامتا ابن عباس كو ما في القرآن آية أكو آية القرآن كنو أشد توبيخا من هذه الآية أكو من أجهو adama dinga doya la hama beru atani ayu yene kula ayu menat لولا ينهاهم الربانيون والأحباب عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون يا كوجه خمهم لا من لعنه الله وجعل منهم الخردة والخنازير ولبيكولا أكو إن جوابيت بس هو أنا مهم من بارا بلو ببارو تقولون برجع إيه هكذا بمهم من لا أقوله دواجا دو قاتل جمانو سانغانتي ميلو ni wuro do yata ngir ko ni la ko bila do yata dal joti ila mo bana kum majigo ila kum majigo ila mo bana kum nawulo ila kum nawulo wala qala kada qara munyal وروى ابن أبي حاتم عن يحيى بن يعمر قال خطب علي بن أبي طالب قال ابن أبي طالب خطبوك أسيتلو جمع خطبو دون تلي خطبوت كونا تانين ليدر لهم أسيما دعو من ديسكور لهم ولا ديسكور إما يعني جانغارو بنالا نينتو بولا بريزانس بو تلفزيون لا ديسكور فو لا بولا أسبو غافو كا nga date ben la abatasi mata a prononcer ou bien mata bo so verbe ko khataba ala discours kala فحمد الله ولا قتل دودو نبي خطبو كلا يبي كبو دام تلا ادم تلا سانتو ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا نيجا نكمل كم بعد أمتلا كلا يقول صلى الله عليه وسلم تموت ما ستلون فلا ما منا أسا أعوف منا أكو إياكم ومدافعة الأمور قالوا مثلا فتنيا كل فلورين ما كوكونا تدينو كنا كاينكوي كوينكا تدينو كنا كاتوجي منا سوولو كلا بو ريبيتلا حاسيت على مولمن أغالون نكوبي بنا لله مولو بي بيدا لوكلا فوق دينو تي دي أفوي فيناني ريلا فما بيما ولا أكلا أنا ديسكو راسا دام تقولم وأثنى عليه أغالني تنتو من ناغا كان كوفاي ثم قالكم أيها الناس أتلمولو إنما هلك من كان قبلكم أكو إنما أداة حسب إنما هلك من كان قبلكم بركوبهم المعاصي مؤمن نيبالو يا جنات البنالا ولمن هلك فنفنا فيلا جنوبكيب ikatinya woje sabam iko dunia ya membi ni la corona ngi ko fangili ngali ifana ngi ita fangili ngali ni ngi ya kultura jigi kukumula ikibe tala buki dilale ifana beta mala abula jigi daju kukumula amerika ba jamma ni kamanya kultura jigi daju kukumula eta la buki dilale kabine beloti injo le tira no se kabine le tira parce dinke la kultura kana ga sikite to haite mutu nin kelo mutata nin kubulata wosebe burla kurto ben sentir be sitradi billahi hasiriyan sentir be sitradi wututo habi mani won civilisation baliyaje thumma qala ayuha an-nas inma halaka man kana qablakum birukubihim al-ma'asiya ila juruku nata system kurungo nata modu kurungo nata isi dengala walam yanhahum ar-rabbaniyun wal ahbar ila karamu men biti masilan wal ghije aki pora dogot ba ma da faransi imagine falamma tamadaw fil ma'asi kabi continue to do sile dolu buto karamu men afiya ki la tulun ta foliye aghadathum al-uqubat yan kato himu awa wala bebi corona kumo je jande corona yin garaba monte da mutata santan ne jete kabi obama dan kato do ta man sai ala obama na ringa man sai ala jigo jago ya men bebi ji ala bela da corona yin preparata ala bulu to ulumale ato kata sile dunia be ri dunga inyuala be ri inyuala be ri nyu kukuru wala ke inyuala karamo ko be sigiri ya bala ibafo be ba fola e tunto la ala ko konkoro anata la busabata fendingo hali microscope le bibulu ibeno la sala telescope ibeno la sala igaje ugana tanga dunia be yake nyoto junudu lam tarawa wa ayyadahu bi junudin lam tarawa wa ma lam ya'lam junud rabbika illa hu ana la kelke fengo français le président ani américain le président e kon ni guerrier le kala nyante men ini sordasi be kala ala la sordasi wala bayit ala mun talu ku bolate man ba no mo ber biji ala mi ku bolatu bar wallahi abi alati shirwa ma tobe mo ma tobe ala gala na turgole asabula in sieta inu bulu amerika ko muso kono kan sagi ko ga abo sama kala gal akono ni gailu television na itara ibata sijo ta gala du muso kono kada mutadinye kan ma ka kuntu hakura wala habulo kuntu ho saba habulo en bara kuntu ko ka sino ka be ba kuntu ka be saba kana adama de kuntu ta ga saba ko mo kontati ese tu babu fono como na fana kuma fonyo je adama din tata diga beso de la carworo ame balula o besieta parlo manga wote hasi ala da ala se mo tu yola ala be mo tu yola
famurru bil ma'rufi alaka wanduma akalu ya maroke kunyimalla wanhu anil munkari alga mo fatandiya kukuru waluma qabla an yanzil bikum mithl alladhi nazala bihim janni corona siwa man bidala sila al fatandu kam wa alamu kalgano anna al amra bil ma'rufi ko ya maru kunyima kema wan nahyu anil munkari habi ali le jofutu bo karanda iko dabe jambi akuko ali mol fatango ko kukuru walma la yaqta'u rizqan anta gariyati bolal bulla anta lu gariyati bolal bulu wala yuqarribu ajalan anta bo banansi kutula warawal imam ahmad an jarir imam ahmad faranaim fillah hatta jarir maqalaku qala rasulullah qala kilaku sallallahu alayhi wa sallam bi'afu sallallahu alayhi wa sallam ma min qaumin akumu mu'tidi yakunu bayna adhhurihim man ya'malu bil ma'asi ako gurbunte mo ga tumenu tema abe junubu kala hum a'azzu minhu wa amna'u ikeludum balere gasia o mogoti iseno akumandi alama walam yughayyiru imaw kumandiya ala tiyaruma illa asabahumullah minhu bi'adabin fo alagana coronati ki halagi bi ngawla lo wabaw mem corona lam kabi intiyaro da mutata na fo yen misil bol ga fo yen khutbul kono kreten ga fo yen église la ko ala tu ala benari ko mona malti ko fanatique la malti kalman bello ala nata ibe man ko dobili masake ko mala bolumo ala ministre belori ka fo yen amerique masake dunia be masaforo parce que amerique masake mo dunia masaforo ala ministre muso belori akoko alu be ga kan nan responsabilité ta kalmata je trifula saba alu manje alo munti ko fi ba fiye da tumbenna masake ko abila pro ayibol atata mbolo ma ko dunia masol ayibol tankato ayibol sayanya e wala maininka ko kabe ala gida hajo mata bulalama ala munna aman ko ko neba ko to mundi jamais ko ka bala gada hajo bambu lalam wala bi wala la ala la mesende ni ngi nya tafarrara bihi ahmadu min hadha alwajh ko ahmadu laghaym fillah akilina na tata kitabu kono wala rawa mbala banene manale basi ورواه أبو داود عن جرير قال حديث كتب نمبر فل كسميت رسول الله والله كتابه ينغني ni alaga kitabu hisabu sitobeka katangani ni hai kitabu ni mabaram aku kala ku samitu rasulullah kunga alla kila kamme yakula bafo ma min rajulin aku ke woke yakuna fi qaumin atutagurkuduto ya'malu fihim bil ma'asi atbe tinyar kudu kilawuto yaqdiruna an yughayyiru alayhi itirudun selo حاكما اليوم ولد تعالى فتama فلا يغيروا الماء فتن إلا أصابهم الله بإقاب قبل أن يموتوا فوالغ البلاود لايكا جانب فخلا بريمتها كتاغاترا كولو جانا بيبي كورن ميلي برفاغا يغنكاتو دو لايكا نيا يكاجي كورونا لاني مخول كانيا مني وقد رواه ابن ماجه ينفلا donc ndina la ay kutata la parce la zarbatsi insha Allah ta'ala qul qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت
وتولنا فيمن توليت واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عليك ولا يذل من عليك تباركت وتعاليت. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.